Avant de commencer, abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater. Force, on a dit que la force est une action mécanique exercée sur un solide. يعني شنو هي la force؟ هي واحد القوة كنطبقوها على شي جسم معين. هذيك القوة دائما ملي كنأثرو على شي جسم أو كنطبقو شي قوة على شي جسم، هذيك القوة كيكون عندها واحد ليفي. هذاك ليفي هو المفعول، يعني كيبان شنو اللي وقع. ألوغ كي بو هذيك القوة شنو ممكن دير؟ سوا ديبلاسي لو سوليد. شنو معنى ديبلاسي؟ يعني كيوقع له واحد لو موفمون. مثلا السوليد كان هنا وقع له ديبلاسمون ولا هنا، فهنا اون دي كو il y a une force exercée sur le solide. ممكن يوقع حاجة أخرى، faire tourner le solide. شنو معنى tourner؟ يعني ديك القوة كتقدر تدور لنا جسم. يعني كيكون عندي ان solide une force exercée sur ce solide، شنو غيوقع لهذا الجسم هذا؟ يدور، il va tourner، on dit que il y a une force. et déformer لو سوليد. شنو معنى ديفورمي؟ يعني كتقدر تشوه شي جسم الى ضغطتي عليه الى اخره. فوالا، كان هذا باختصار. دابا اهم ما كاين في هاد الدرس واهم ما كاين في هاد السيزيام كامله واهم ما كاين في هاد الدوره كامله هو لو ترافاي. فوالا، لو ترافاي بالعربيه كيتسمى الشغل، وهي راه باينه. سي كوا لو ترافاي في الفيزيك؟ لو ترافاي ديال فورس يعني واحد القوه كنديرو كنقولو il travaille، كتخدم يعني كتشتغل. Une force constante appliquée sur un solide en translation rectiligne lorsque le point d'action de la force se déplace d'un point A à un point B. يعني باختصار شنو بغاو يقولوا هنا؟ شنو معنى واحد القوة تشتغل؟ واحد القوة كنقولوا بأنها تشتغل إلا قدرت أنها تحركنا واحد الجسم من بلاصة لبلاصة صافي. فإلا كان عندي ان سوليد فوالا بحال هذا كاين في لو بوان A، هذا هو لو بوان دابليكاسيون كاين هنايا. ف on exerce une force sur ce solide. هنا si le solide est déplacé يعني إلا تحرك من بلاصتو on dit que la force il travaille ولا il a une travail، يعني عنده واحد الشغل، راه دارت واحد الخدمة بحال هكا. يعني كانت هنا من تحرك من بلاصتو، إذا هنا كنقولو هاد لا فورس هادي il a un travail، يعني راه اشتغلت. وهاد لو ترافاي هذا راه ماشي هضرة، راه حساب، راه كنقدرو نحسبو شحال ديال لو ترافاي اللي دارت. فوالا، le travail de la force F est égal au produit scalaire هو الجداء السلمي de la force et du vecteur de déplacement A P. مثلا إلا كان عندي une force voilà exercée sur un solide، avec la force exercée sur ce solide ou solide هذا elle va se déplacer du point A vers le point B. يعني هنا عندي deux vecteurs، كاين le vecteur de la force اللي هو F vecteur force، وكاين لو فيكتور دو ديبلاسمون اللي هو لو فيكتور ا بي. يعني عندي جوج متجهات، كاين متجهات القوة اللي هي اف، وكاين متجهات الحركة اللي هو الانتقال اللي هي المسافة او متجهة المسافة اللي هي ا بي، وبيناتهم تقدر تكون زاوية الفا وتقدر ما تكونش سا ديبون. فوالا، اذا هنا عندي جوج متجهات. دونك لو ترافاي كيتقرا دبليو، لان لو ترافاي على حسب اللغة الانجليزية work. لو ترافاي وهنا كنكتبو ا بي، او نقدر نكتب وندير سهم وندير بي، يعني ان لو ترافاي من الى بي على حسب. فانت تقدر تلقى مكتوب مثلا كاينين في الكتوبه اللي كتلقى دبليو ا بي، وكاينه تقدر تلقى وسهم وهاد تلقى بي، راه نفس المعنى. يعني لو ترافاي ديال لو ديبلاسمون من بي ديال لا فورس اف. هذه الطريقه كيفاش كنكتبوها هكا. ايتيغال شنو كيساوي لو ترافاي؟ كيساوي لنا لو فيكتور فورس يعني متجهة القوة اف فوا هو لو برودوي سكالير هو فوا لو فيكتور ا بي، يعني متجهة القوة مضروبة في المتجهة المسافة، هذا هو لو ترافاي. مزيان. وفي الحقيقة هاد القاعدة ما كنخدموش بها. علاش؟ لأننا حنا غالبا في الفيزياء ما عمرنا كنستعملو المتجهات، لأن حنا ما كنحسبوش بالمتجهات، فأنت ما تقدرش تضرب متجهة في متجهة. اذا هاد القاعده هي ممكن نقولوا لا ريغل جينيرال، ولكن باش نحسبوا ما كنستعملوش هاد القاعده. شنو كنستعملوا القاعده الثانيه. القاعده الثانيه هي تقريبا يعني من بعد مي غاديطيو في الرياضيات، راه هادي هو التطبيق ديال هادي. شنو هنا حيدنا هي المتجهات. اذا لو ترافاي دو لا فورس ا بي دو لا فورس اف ديال لو ديبلاسمون ا بي شنو هو؟ لانتونسيتي دو لا فورس اف يعني شده ديال القوه اف فوا l'intensité ديال او لو موديل او l'intensité ديال لا ديستونس اللي هو ا بي، يعني اف فوا ا بي فوا كوسينوس دو لونغل اونتر لي دو.
يعني القوة المسافة الشدة ديالها لانتونسيتي في المسافة اللي هي لا ديستونس المسافة أ بي فوا الكوسينوس ديال الزاوية اللي بيناتهم بحال دابا أ بي جاية هكا اف طالعة الفوق لونغ اللي بيناتهم الزاوية اللي بيناتهم هي الزاوية ألفا إذا كوسينوس ديال ديك الزاوية ألفا بالآلة الحاسبة وكنطبق إذا هذه هي القاعدة اللي غتبقى تخدم بها من دابا الفوق وماشي الفوقانية هذه اللي بزرق إذا عقل على هذه القوة في المسافة في كوسينوس الزاوية اللي بيناتهم غنديرو شوية الأمثلة باش تفهم مزيان ولكن قبل ما نديرو الأمثلة نشوفو الوحدات لو ترافاي الوحدة ديالو هو الجول لا فورس الوحدة ديالها خصها تكون بالنيوتن لا ديستونس اللي هي أ بي خصها تكون بالمتر كوسينوس اصلا فونكسيون والفا اللي هي لونغ خصها تكون بالدوغري يعني بالدرجه ماشي بالراديان راه الا كان عندك الكالكولاتريس بالراديان خصك ترجع بالدوغري هاد تستعمل هاد العلاقه هادي فوالا نديرو اكزومبل دابا مثلا نفس التمرين قبيله او نفس المعطى قبيله لو موديول ولا لانتونسيتي دو لا فورس اف est égale à 5 نيوتن la distance AB est égale à 3 mètres. Ou l'angle libinatum, l'angle entre les deux, voilà, si alpha est égal à 60 degrés. La question, il est calculer le travail de la force F. Donc, il y a F fois AB, on a juste à quelques fois. Mais quand on passe la relation du calcul, il y a l'application numérique. Il y a F fois AB fois cosinus, il y a alpha. F, déjà, on dit 5 newtons. AB c'est 3 متر كوسينوس ديال الفا والفا هي 60 يعني كوسينوس ديال 60 هادشي كله ملي كنحسبو بالآلة الحاسبة كيجيني هي 7.5 وبما ان لو ترافاي كيكون الوحدة ديالو هي الجول اذا كنكتب 7.5 جول فوالا اذا هادي الطريقة اللي كنحسبو بها لو ترافاي دون فورس دابا غنزيدو نديطايو شويه لان ملي كنحسبو لو ترافاي كنقدر على حسب لا فالور اللي عندي هنا ملي كيخرج نقدر نلقاو لو ترافاي دون فورس بوتيتر ممكن نلقاوه بوزيتيف ممكن نلقاوه نيجاتيف ممكن نلقاوه نول ايتيغال زيرو اذا السؤال هو امتى غنلقاوه بوزيتيف امتى غنلقاوه نيجاتيف وامتى غنلقاوه نول وإلا لقينا بوزيتيف شنو غنقولو من بعدا هو لو ترافاي بوزيتيف شنو استفدنا من هاد المعلومه هادي دونك سي لو ترافاي إلا حسبنا لو ترافاي ولقيناه بوزيتيف لقينا موجب دونك لو ترافاي يدي موتور يعني كنقولو هاد لو ترافاي يدي موتور شنو معنى موتور يعني محرك يعني كيجر القدام ملي كنحسبو لو ترافاي وكنلقاوه موجب بوزيتيف يعني هداك الجسم ديك القوة غتجرو للأمام هذا اش تسمى موتور يعني محرك نحو الأمام وإلا حسبنا لو ترافاي ولقيناه نيجاتيف يعني صغار من زيرو لو ترافاي يدي ريزيستون ما معنى ريزيستون يعني مقاوم يعني كيجر بالعكس يعني الا كان عندي واحد الجسم غادي وطبقنا عليه واحد لا فورس وحسبنا له الترافاي ديالو ولقيناها نيجاتيف يعني هذيك القوه راه كتجر بالعكس يعني بحال بحال كتفران ما كتخليش انه يزيد بالعكس كتنقص له الموفمون ديالو مزيان فهمنا لو ترافاي بوزيتيف يعني كيتحرك موتور لو ترافاي نيجاتيف يعني ريزيستون يعني كيقاوم الحركه وإلا لقينا لو ترافاي اي نول تيغال زيرو دونك لو ترافاي دي نول شنو معنى نول يعني ما كيتحركش خديتي واحد لا فورس وحسبتي لها لو ترافاي ديالها ولقيتيها زيرو يعني ما لو ترافاي ايتيغال زيرو شنو المعنى ديالها ما خدمتش لو ترافاي با دونك لو ترافاي با لو ترافاي دي نول يعني ما خدامش ديك لا فورس ما كتاثر والو يعني ما غتحركوش من بلاصتو كان في بلاصتو غيبقى في بلاصتو فوالا اذا نديرو بعض الامثله دي زيكزومبل باش نزيدو نفهمو مزيان هاد الفكره اللي بغينا نقولو دابا هادشي كله باش كيتعلق يعني السؤال هو امتى غنعرفو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف سولون لا فالور ديال لونغل الفا اللي عندي هنا فاذا كانت لونغل الفا في واحد المقدار فهنا نقدروا نعرفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف وهنا غنعرفوا واش موتور ولا ريزيستون ولا نول اذا ناخذ مثلا الا كان بصفه عامه الفا داك لونغل ما بين لا فورس وما بين لا ديستونس الا كانت صغار من 90 درجه يعني ممكن تكون 10 20 زيرو كاع تكون الفا زيرو ماشي مشكل 10 20 30 حتى ل 80 حتى ل 89 المهم ما توصلش ل 90 خدينا لا فالور ديال اف هي 5 نيوتن خدينا لا ديستونس ا بي هي 3 متر وخدينا انا مثلا خديت الفا ايتيغال 60 دوغري 60 درجه وغنحسبوا لو ترافاي دو لا فورس اف دونك هي اف فوا لا ديستونس ا بي فوا كوسينوس الفا ديال القاعده غنطبق ابليكاسيون نيميريك ا بي la force F est 5, AB c'est 3, et l'angle alpha c'est 60, donc fois cosinus de 60. Je calcule, je trouve c'est 7,5 joules. Donc le travail de la force F est égal à 7,5 joules. Là, le travail est positif. Le travail est positif, donc le travail est moteur. Il est sur la loi.
إمتى كيكون لو ترافاي اي موتور إلا كان بوزيتيف، وإمتى كيكون بوزيتيف إلا كان بصفة عامة لونغل ألفا إي انفيريور أ 90 دوغري، يعني إلا كان صغار من بي دومي أو صغار من 90 درجة، فهنا لو ترافاي دائما غيكون موتور. اون فوا يكون داك لا فورس جايه في هاد لو سونس هذا، يعني كتجور وبما ان لا فورس كتجور في هاد لو سونس هذا راه باينه غيكون موتور، يعني كيجور لعندو. ناخدو اكزومبل اخر، مثلا لا فورس جايه هكا فيرتيكال عموديه، فهنا سولون لا فالور دو لونغل الفا خدينا الفا تيكالا 90 دوغري، اف خليناها هي 5 نيوتن، ا بي خديناها هي 3 متر، و الفا تيكالا 90 دوغري. فوالا. Je calcule le travail de F, il y a F fois AB fois cosinus alpha. Cette variable calculatrice, il y a 5 fois AB c'est 3 fois cosinus alpha lié de 5. Mais غنحسب هادشي كله بكالكولاتريس وما تنساش تكون بالدوغري باش تجيك النتيجة صحيح. إذا غتلقاها هي زيرو. واو زيرو. شنو معنى ديال زيرو؟ يعني لو ترافاي دو لا فورس F est égal à زيرو. لو ترافاي est nul. امتى لو ترافاي اي نول؟ قلنا الا كان كيساوي زيرو. وامتى لو ترافاي غيكون كيساوي زيرو؟ ملي كتكون لا فورس اي بيربونديكولير. شنو معنى بيربونديكولير؟ يعني عموديه، عموديه على لو ديبلاسمون. لا فورس و لو ديبلاسمون ملي كيكونوا متعامدين مع بعضياتهم الزاويه اللي بيناتهم غتكون هي 90. اذا الا كانت الزاويه بيناتهم هي 90 اذا غيكون مباشره لو ترافاي ديالها يتيكال زيرو. علاش؟ لان الا كان شي جسم غادي في هاد لو سونس وانا كنجر الفوق فانا ما غنحركوش بهذه الطريقه هذه، اذا ما يتحركش الا عليت انا الفوق. ممكن يطلع الفوق ولكن باش يمشي ما يمشيش. فهنا غيكون لو ترافاي ديال هذيك لا فورس ما عمرو. انا عندك شي حاجه مثلا هنا، خذ اي جسم وهزيتو انت الفوق، واش هو غيولي في هذه النقطه هذه؟ لا، غيطلع الفوق ولكن باش ينتقل لهنا ما غينقص، لا ما يمكنش. اذا فهنا لو ترافاي اي نول. اخر حاجه هي الا كانت لونغل كبر من 90. اذا خدينا 90 كان صغر من 90 كيكون موتور، كان كيساوي 90 كيكون نول. ودابا الا كانت الفا كبر من 90 خدينا نفس القيم عاوتاني، اف تيكالا 5 نيوتن، ا بي تيكالا 3 متر، و الفا تيكالا 140 دوغري، يعني 140 راه كبر من 90. جو كالكول لو ترافاي دو لا فورس F est égal à F fois AB fois cosinus alpha. F هي 5, AB هي 3 و alpha est égal à 140. Donc 5 fois 3 fois cosinus أنا أرى أصلا كي 140 كيف 120. هاي أنا ندير هنا بما أنني خديت استعملت 120، إذا غندير هنا غنحيد هادي وندير 120 هاي باش صافي. إذا 120 درجة سي لا ميم شوز. شنو جاتني؟ هي موان 11,49 جول. Donc le travail de la force F est négatif، صار من زيرو. Le travail est résistant. مزيان. إذا إمتى لو ترافاي كيكون ريزيستون؟ إلا كان نيجاتيف. وإمتى كيكون نيجاتيف؟ إلا كانت داك لونغل كبر من 90. شنو المعنى ديالها؟ تخيل أن هذا الجسم هذا غادي هكا جهة أ بي وعندي واحد لا فورس كتجر هكا. إذا بما أن شوف راه ملي كيجور شي واحد هكا راه كيجور بالعكس. كيجور بالعكس يعني غينقص من لو موفمون. دونك لو ترافاي ديالو غيكون ريزيستون، يعني راه كيقاوم الحركة هذا، ماشي كيزيد، راه ماشي كيدفع، هذا راه كيجور لعندو. دونك لو ترافاي ديالو غيكون نيجاتيف. فوالا خدينا الفكرة العامة. اكزومبل دو كيلك فورس. دابا تقريبا فهمنا النص ديال، يعني الا فهمتي هادشي راك فهمتي النص ديال الدرس، ما فهمتيش هادشي راك ما فهمتي والو. اكزومبل دو كيلك فورس، يعني انا نعطيك واحد الامثله ديال لي فورس مع هادو وانت خصك تحسب. اذا عندي لا ديستونس ا بي توجور ما هي ماشي دائما كتساوي 3 متر، ولكن انا كتعجبني 3 متر خديت 3. ممكن تلقاها بالسنتيمتر، ممكن تلقاها بالكيلومتر، سا ديبون. بي تيغال 6 نيوتن لو بوا. كاينه اف تيغال 5 نيوتن ها هي، وكاينه بتيت اف تيغال 4 نيوتن. دونك عندي 3 ديال لي فورس. 3 كاينه لا فورس اف، كاينه بتيت اف، وكاينه بي. شنو هو يكون هاد لي فورس ما يهمنيش. السؤال هو كالكولي لو ترافاي دو شاك فورس. كل فورس خصني نحسب لها انا لو ترافاي ديالها. اذا نبداو بالاولى، حيدت الاخرين باش كل وحده نخدمها على حده. اذا لا فورس اف اللي جايه هكا، اف تيغال 5 نيوتن، ا بي تيغال 3 متر. الا لاحظتي هنا في التمرين ما عطيتك حتى شي اونغل. انا ما كاين، انا ما عطيتش لي زونغل، الزوايا ما كاينينش، ولكن انت خصك تعرفهم هنايا. كيفاش ندير نعرفهم انا؟ شوف معايا ابي هكا جايه اوريزونتال، مزيان. شوف معايا لا فورس كيفاش جايه حتى هي اوريزونتال. شوف لو سونس ديال ابي، شوف لو سونس ديال اف، عندهم ميم سونس.
ميم ديريكسيون وجايين بجوج بيهم ممكن نقولو باراليل. السؤال هنا شنو ممكن تكون لونغل ما بين هاد الجوج؟ هنا يقدر ما يعطيوكش في التمرين ويجيب لك لا راه كاين نقص في المعطيات، وفي الحقيقه ما كاينش نقص في المعطيات، داكشي هو هذاك دو فورس. وهادشي تقدر تقراو في الرياضيات. هو شي مرة كاين شي حوايج كنقراو في الرياضيات وما كنتوقعوش انهم غنستخدموهم في الفيزياء، هذا هو المشكل. اذا الفيزياء غتولي مرتبطه بزاف بالرياضيات. ا بي و اف جايين بهاد الطريقه هكا. هنا ممكن تقول لي شحال غتكون الزاويه اللي بيناتهم؟ الفا. توقع شنو ممكن تكون الزاويه الفا بيناتهم؟ الزاويه الفا بيناتهم هي زيرو. زيرو. دونك الفا ايتيكال زيرو. الا كان دائما ملي كيكونوا دو فورس باراليل الزاويه اللي بيناتهم عندها ميم سونس، الزاويه اللي بيناتهم هي زيرو. دونك الفا اذا كتساوي زيرو اي جو كالكول لو ترافاي. لو ترافاي دو لا فورس اف هي اف فوا ا بي فوا كوسينوس ديال الفا. اف دابا عندي 5، ا بي هي 3، كوسينوس د الفا، الفا هي زيرو، كوسينوس زيرو، هادشي كله ملي غنحسبو غنلقاه 15 جول 15. ولو ترافاي هنا يكون بوزيتيف دونك موتور محرك هاد لا فورس هادي لان غتجر عادي. اذا ندوزو للثانيه اللي هي لا فورس اللي جايه في لو سونس اوبوزي. اذا اف كتساوي 4 نيوتن، ا بي تيغال 3 متر، ولا فورس جايه في لو سونس انفيرس بالنسبه لا ديستونس ا بي او لو فيكتور ا بي. ا بي جايه هكا و اف جايه في لو سونس اوبوزي. يلا دابا في نظرك شنو ممكن تكون الزاويه اللي بيناتهم؟ هذيك الفا اللي كنسميوها دائما الفا، شنو ممكن تكون؟ شحال القيمه ديالها تقريبا؟ اذا الجواب هو من ابي. شوف ابي فين هي، وانا غادي حتى لا فورس اف وقيلا بانت دابا هي 180 درجه. اذا ملي كيكونوا دو فيكتور وبجوج بيهم باراليل ولكن عندهم لو سونس اوبوزي مع بعضياتهم، فهذاك يعني ان وحده كتجور هكا ووحده كتجور في الاتجاه المعاكس، يعني الزاويه اللي بيناتهم هي 180 درجه. فوالا اذا حنا عرفناها الفا كتساوي 180. دونك جو كالكولو ترافاي اف هي اف فوا ا بي فوا كوسينوس الفا. اف هي 4 فوا 3 فوا كوسينوس 180 درجه، دونك هي موان 12 جول. فوالا اذا كيبان نيجاتيف لان لونغل الفا كبر من 90، دونك هي هادي. شنو اللي بقى لنا دابا؟ بقى لنا هادي اللي هي بي وجايه هكا. بي بيربونديكولار فيرتيكال و ا بي اوريزونتال وكيبانو متعامدين. في نظركم ملي كيكونوا دو فيكتور متعامدين شحال هي الزاويه اللي خصها تكون بيناتهم عاوتاني؟ وهي قلت قبيله هي زاويه بيناتهم تكون زاويه قائمه. دونك الفا غتكون كتساوي 90 درجه. الفا كتساوي 90 يعني جو بو كالكولي لو ترافاي ديال بي. بي هو 6 نيوتن و ا بي هي 3 متر و الفا هي 90 درجه. دونك 4 في 3 في كوسينوس 90. وغنلقاو كنا تكلمنا على لو ترافاي، فهمنا شنو هو لو ترافاي باختصار. اذا لو ترافاي دو بوا انا كنكمل الجزء الثاني، يعني اللي غيبدا معايا خصو ضروري يكون تفرج في الفيديو الاول. لو ترافاي ديال لو بوا اللي هو بي. هنا غنتكلم شويه على لو ترافاي باختصار او بصفه عامه ديال لو بوا وزن الجسم، لان في التمارين الوزن اللي هو بي سا ديبون من التمرين كيفاش نتا غتخدم داك التمرين. هنا لو ترافاي ديال لو بوا كيتبدل من حاله لحاله. انا غنعطيك جميع الحالات اللي كاينين وكل مره غنشوفو كيفاش كيتخدم لو بوا. لو بوا تقريبا هو اصعب قوه اللي كنخدمو بها التمارين. اذا تبع معايا مزيان. الا كان عندي لو بلون اوريزونتال، لو بلون اوريزونتال كيكون مستوى افقي بحال هكا، ولو بوا هو هذا جاي فيرتيكال. دائما لو بوا كيكون فيرتيكال كما كان لو بلون، دائما لو بوا كيكون فيرتيكال يعني دائما راسي نحو الاسفل. فهنا الا شفنا لو فيكتور ا بي وشفنا لو بوا، لونغل الفا اللي بيناتهم كتساوي 90 درجه. مزيان، اذا غنقدر نحسب لو ترافاي ديال لو بوا. شنو هي القاعده؟ هي لو بوا لا فورس فوا لا ديستونس فوا كوسينوس الزاويه اللي بيناتهم. بي هو هذا عندي لانتونسيتي ديالو، ا بي هو هذا، و الفا هي الزاويه اللي بيناتهم. شحال هي الزاويه اللي بيناتهم؟ هي 90. اذا بالنسبه للمعطيات السابقه يعني في التمرين الاخر كنا او في من الفيديو الاخر كنا خدينا بي كتساوي 4 و ا بي خدينا كتساوي 3. دونك بي كتساوي 4 نيوتن، ا بي كتساوي 3، و كوسينوس ديال الفا اللي بيناتهم هي 90. كوسينوس 90 ملي كتحسبها كتعطينا زيرو. دونك هادشي كله سواء كان عندك لو بوا و ا بي ولا مكانش عندك اصلا غيعطينا كلشي زيرو في التالي. دونك لو ترافاي ديال لو بوا ملي كيكون عندي ان بلون اوريزونتال
يعني ملي كيكون مستوى افقي وكيكون عندي لا فورس هي لو بوا، دائما لو طرافاي ديالها كيساوي زيرو. صافي. اذا لو طرافاي ديال لو بوا توجور est égal à zéro quand on a un plan horizontal. هذه قاعدة خصك تعقل عليها فيما كتكون كدير جرد القوى وكيكون عندك مستوى أفقي وكتمثل لو بوا، عرف بأن لو طرافاي ديالو غيكون زيرو، حيت شي مرة مكيعطيوكش أصلا شحال هي القيمة د لو بوا، حيت هما عارفين أصلا بأن لو طرافاي ديالو غيكون كيساوي زيرو. دونك أون باس لو طرافاي ديال لو بوا دابا إلا كان عندي ان بلون انكليني. شنو معنى ان بلون انكليني؟ يعني مستوى مائل كما كتشوفو هكا فيغ لو با، يعني واحد الجسم غيهبط ينزلق نحو الأسفل. ولو بوا كما كتشوفو دائما كنرسموه فيرتيكال، انا واخا المستوى مائل لو بوا دائما كيكون نحو الاسفل، وهاد لو بلون هذا كيكون مائل بواحد الزاويه الفا. فهنا باش نحسب لو طرافاي ديال لو بوا كاينين ثلاثه ديال الطرق. كاينه ميثود واحد، ميثود جوج، ميثود ثلاثه. انا غندير لك لي ميثود بثلاثه وتبع معايا غير بشويه باش تفهم. خدينا مثلا بي لو بوا ايكال 5 نيوتن في هاد المثال هذا، هاد ليكزارسيس هذا. AB اللي هي لا ديستونس من هنا لهنا غتكون 10 متر. لونغل الفا باش مايل داك لو بلون، ها هي هاد الزاوية ديال الميل ديال داك لو بلون انكليني إيكال 30 دوغري بالنسبة لوريزونتال. فوالا، إذا هادو هما المعطيات، والسؤال بطبيعة الحال هو كالكولي لو طرافاي ديال لو بوا اللي هو لو طرافاي ديال لو بوا اللي هو ديفلوبي ديال بي. هنا عندي غليسمون فيغ لو با، مزيان غليسمون فيغ لو با يعني الجسم هابط وماشي طالع. فهنا كيكون عندي شحال، يقدر يكون جسم طالع ويقدر يكون جسم هابط. حنا كنخدمو على اساس دابا ان الجسم ينزلق غليس فيغ لو با، مازال غنشوفو الا كان طالع فوق شنو اللي غيتبدل اصلا. اذا لو طرافاي ديال لو بوا، هنا القاعدة شناهي؟ هي لو بوا لا فورس اللي عندي، وركز معايا مزيان، فوا لا ديستونس اللي هي ا بي، مسافة ديال ا بي، فوا كوسينوس الزاوية اللي بيناتهم. صافي. القاعدة أصلا دو طرافاي شناهي؟ قوة في المسافة في الكوسينوس الزاوية اللي بيناتهم. لو بوا هو القوة، المسافة هي ا بي، كوسينوس الزاوية اللي بيناتهم نستعملو هنا ستيلو. إذا الزاوية اللي بيناتهم هي هادي، هاهي هادي هي الزاوية اللي بيناتهم. صافي. السؤال هنا شحال كتساوي الزاوية اللي بيناتهم؟ أنا خلي لك شحال كتساوي الزاوية اللي بيناتهم غنكمل على الحساب، بعدا نرجع نقولك شحال كتساوي الزاوية اللي بيناتهم. دونك لو طرافاي بي كتساوي لنا 5 نيوتن، المسافة أبي عطاوها ليا 10 متر، في كوسينوس ديك الزاوية اللي بيناتهم هي 60 درجة، اللي غنحسب هادشي كامل غنلقاه هو 25 جول، 25. تقولي حبس منين جبتي داك 60 وهي مكايناش كاع في المعطيات؟ المعطيات اللي كاينة هي بي 5، أبي 10، والفا اصلا هاد الزاويه اللي كاينه هنا هي اللي كتساوي 30 وهي اللي كاينه صح. هاد 60 هادي منين جبتيها الشريف؟ نقول لك تبع معايا مزيان باش تفهم هاد 60 هادي منين جبناها. اول حاجه هاد الزاويه هادي غنسميوها بيتا باش تعرف بان هادي اللي غنحسبها دابا هي بيتا. مزيان. تاني حاجه غنكمل على هاد لو بوا حتى يوصل لهنا. علاش؟ باش غنصيب هنا مثلث. هذا كيبان لك هنا مثلث، شوف هاهو. انا غنعاود هاد المثلث هذا، هذا مثلث. دائما مثلث مجموع الزوايا ديالو كيكون فيه 180 درجة، وهذه قاعدة قريتوها في الرياضيات في الإعدادي. أي مثلث كيما بغا يكون مجموع الزوايا ديالو كيساوي 180 درجة. مزيان. هاد لو بوا دائما فيرتيكال، هذا بلون اوريزونتال، يعني الزاوية اللي بيناتهم هنا غتكون هي 90 درجة. برافو، عقل على هادي. زاوية قائمة فيها 90. ألفا ديجا عطاوها لي هي 30، إذا هذا 90 هذا 30، بيتا شحال غتكون فيها؟ هنا هادي 90 ياك. حنا أصلا مجموع كامل في المثلث فيه 180. 180 إلا حيدتي منو 90 شحال غيبقى؟ 90. هادي فيها 30، إذا السؤال هنا بيتا شحال غيبقى لا باش نكملو ديك 180؟ لأن 90 و 30 هي 120، شحال باقي لنا باش نكملو 180؟ باقي لنا 60. إذا بيتا غتكون كتساوي 60 درجة. وقيلا فهمتيها. دونك هنا احنا عرفنا داك بيتا، وبالتالي قدرنا نحسبو لو طرافاي. ما تنساش هادي راه الطريقة الأولى، هادي الطريقة كاين اللي كيخدم بهاد الطريقة. ما عجبتكش هاد الطريقة دوز كاينة الطريقة الثانية، ميثود الثانية. رجع كيما كنتي، هو الشكل بي إيتيكال 5 نيوتن، بي إيتيكال 10 متر، ألفا كتساوي 30. شنو بغينا نحسبو؟ بغينا نحسبو لو طرافاي ديال لو بوا اللي هو بي، ملي كيكون عندي بلون انكليني و غليسمون فيغ لو با. دونك لو طرافاي ديال لو بوا بي إيتيكال P fois la distance AB
فوا السينوس ديال الزاوية ألفا. أييه، سينوس الزاوية ألفا. ما استعملناش هاد الزاوية اللي هنا. وشنو استعملنا؟ استعملنا هاديك الزاوية اللي عطاوني هما في لو بلون انكليني. دائما مين بغي نستعمل لو بوا كنهضر على لو بوا، انا ماشي كنهضر دابا على اي حاجه، كنهضر على لو بوا بالضبط. لو بوا مين بغي نحسب لو طرافاي ديالو بالنسبه لان بلون انكليني، ملي كيكون عندي ان بلون انكليني ونبغي نحسب لو طرافاي ديال لو بوا، نقدر نستعمل القاعده اللي قلنا قبيله. نقدر نستعمل هاد القاعده هادي بحال غيعطيونا نفس النتيجه. شنو هي؟ بي في ا بي. هنا ما غنستعملش كوسينوس. وشنو غنستعمل؟ غنستعمل سينوس. سينوس ديال من؟ ديال ديك الزاويه اللي عطاوني هنا. اذا فانا نرجع، الا استعملت الزاويه اللي بيناتهم وانا طبقت القاعده ديال لو طرافاي عادي، الا استعملت هاد الزاويه اللي هنا غنستعمل كوسينوس، لان كوسينوس الزاويه اللي ما بين بي وما بين ا بي. ما استعملتش هاد الزاويه هادي وبغيت نستعمل هاد الزاويه اللي من هاد الجهه اللي من هنا، غنستعمل سينوس. سي كلار. هادشي دابا تفهموه شي شويه في الحساب المثلثي ملي غتقراو داكشي في الرياضيات، لان هاد الزاويه وهادي المهم كيكون بيناتهم شي داكشي مراون، ولكن غتفهموا من بعد علاش استعملت السينوس ديال هاد الزاويه هادي. انا ما فيا لي نشرح الرياضيات دابا. اذا هي غنطبق بي كتساوي 5، ا بي كتساوي 10 في السينوس 30. ملي غنحسبها غنلقى هي 25 جول. اذا دونك الطريقه الاولى والطريقه الثانيه عطاونا نفس النتيجه. اذا هذه حتى هي الطريقه الثانيه، كتكتبها مباشره بي في ا بي في سينوس الزاويه اللي عطاوني هذه الفا. كتستعملوش ديك الزاويه اللي بيناتهم. ما عجبتكش الطريقه الاولى، ما عجبتكش الطريقه الثانيه، كاينه الطريقه الثالثه. الطريقه الثالثه هنا ما غيعطيونيش لو بوا. لان الا رجعتي في الاول دائما كيعطوني لو بوا. هنا لا، عطاوني لا ماس وعطاوني الجي. واصلا تقولي لو بوا هو ام فوا جي، مزيان. وعطاوني لا ديستونس ا بي وعطاوني لونغل الفا. هنا غنستعمل قاعدة أخرى. شنو هي لو طرافاي ديال لو بوا؟ هي ام فوا جي فوا اش. صافي. ام هي لا ماس، و جي لانتونسيتي دو بوزونتور، و اش مكايناش. خصني انا نقلب على ديك الاش. حنا جايين خلي ديك الاش دابا بلاتي، وهاديك الساعة نقولك منين جبناها. ام هي 0.5، ها هي. جي هي 10 نيوتن، و اش هي 5. انا غنقولك من جهة 5. ملي غنحسب هادشي كلو شحال غنلقاه؟ هي 25 جول. مزيان. بقالنا السؤال هو هاد اش هادي منين جبتيها وباش عرفتيها كتساوي 5؟ علاش درتيها هي 5؟ هذا هو السؤال ياك. مزيان، يلا تبع معايا مزيان. اش هو الارتفاع ديال ديك النقطة ا هادي، غنهبطوها نيشان. هاد لا ديستونس من هنا لهنا هذا هو اش. اذا هي ام لا ماس ديال السوليد في جي في الارتفاع ديال النقطة اش. هادشي غيبدا يتلوه لكم واقيلا، بان لي هادشي بدا كيصعب شي شوية. ما علينا، اذا نمشيو معكم غير بشوية. اذا فوا هاد لا ديستونس، هاد لا ديستونس من هنا لهنا هي هاد اش. غتقولي مزيان هو وكيفاش غنديرو نلقاوها هي ديك 5؟ كي غنديرو نحسبو هاد المسافة هادي اش من هنا لهنا؟ غنقولك غادا خد معايا هاد المثلث هذا اللي داير هكا. شوف معايا هاد المثلث هذا. صافي، انا غنعاود عليه جوج مرات. ا بي حتى لهنايا فين كاينه داك اش. مثلث قائم الزاويه. وهنا غنستعملو عاوتاني شويه ديك القواعد ديال السينوس والكوسينوس وداكشي اللي قريتو في السانكيام. اذا السينوس ديال الزاويه هادي الفا. سينوس زاويه الفا. السينوس بصفه عامه هو القاعده ديالو هو المقابل على الوتر. مقابل اللي هو لوبوزي على الوتر اللي هو ليبوتينوس. إذا السينوس الزاوية ألفا هو المقابل. ها هو المقابل. شنو هو المقابل؟ هو أش. هاي أنا كتبتها. إذا سينوس ألفا إتيكال أش. أش هو لوبوزي، هو المقابل على الوتر. الوتر هو ديك الضلع الكبير، هو أبي، مسافة أبي. إذا سينوس ألفا هي الوتر، هي لوبوزي مقابل على ليبوتينوس اللي هو الوتر اللي هو أبي. وهنا راه بانتكم أش هي أش. من هاد القاعدة هادي غنقدر نخرج أش. غنجيب هاد أبي لهنايا غتولي فوا، يعني سينوس فوا. دونك اش ايتيكال ا بي فوا سينوس الفا. ا بي عندي هي 10 متر نقدر نحسبها. الفا عندي وسينوس نقدر نحسبها بآلة حاسبة، يعني هي 10 في سينوس 30. وغنحسب اش غنلقى هي 5 متر. برافو، احنا لقيناها 5. دونك اش هي 5. وملي غنحسبو لو طرافاي دابا غنلقاوها هي 25 جول. اذا عندك 3 طرق
يا اما استعمل هادي، وانا عارف هادي ما غاتعجبكش لانها صعيبه شويه. ممكن تستعمل اللي قبل منها اللي هي ام لو بوا فوا في سينوس الفا. ممكن تستعمل الاخرى اللي فيها كوسينوس. عندك 3 طرق، اختار اللي بغيتي. غتقول لي مزيان هادشي كامل الا كان فيغ لو هو فيغ لو با، والا كان عندي بلون انكليني فيغ لو هو. شنو معنى فيغ لو هو؟ يعني الجسم طالع هكا، طالع من بين حواء، طالع جسم طالع ماشي هابط. صافي. شنو اللي كيتبدل؟ كيتبدل والو صراحه. كنديرو ناقص، صافي كنديرو ناقص لان راه حنا غاديين في العكس. لو طرافاي ديال لو بوان غيساوي لنا ناقص ام جي اش الا خدمتي بهاد القاعده، كيساوي ناقص بي في ا بي في سينوس الفا الا خدمتي بهاد القاعده، وكيساوي ناقص الاخرى كوسينوس الا. المهم الفرق ان الجسم ملي كيكون طالع كنسبقو على قيسوس. هذا اللي كاين، هذا هو الفرق ما بين طالع وهابط. اون باس دابا سالينا مع لو طرافاي بصفه عامه. غندوزو دابا لا بويسونس. La puissance est égale. La puissance moyenne d'une force constante est égale au quotient du travail par la durée de déplacement. La puissance اللي هو القدرة. شنو هو القدرة؟ القدرة هو واحد القوة واش عندها واحد لا بويسونس، عندها قدرة الخدمة ديالها ولا لا. دونك هاديك لا بويسونس بصفة عامة شنو كنقدر ندير باش نحسبها؟ هي لو طرافاي على المدة. يعني عندي واحد الجسم وطبقنا عليه واحد القوة، وهاديك القوة هي الفونكسيون يعني عندها واحد لو طرافاي ديالها. فإلا هاديك القوة بقات كتجرنا داك الجسم لمدة 10 دقايق، إذا نقدر نحسب لا بويسونس هو لو طرافاي على ديك المدة. صافي. إذا عندي هذا هو لا بويسونس، و لا بويسونس توجور اون وات، الوحدة ديالو هو الوات. لو طرافاي كيكون بالجول، و لا ديوغي اللي هي ديلتا تي كتكون بالسكوند. إذا شي مرة في التمرين راه خصو نعرفو الفيزيك راه ماشي ساهلة صراحة. الفيزيك راه مرات كيما كنقولو. فشي مرات التمرين معرفتش منين نبدا. علاش؟ لأن يطلب منك تحسب لو طرافاي، وفي التمرين ما يعطيك لا فورس لا زاوية الفا لا حتى حاجة. شنو كيعطيك؟ كيعطيك لا بويسونس و لا ديوغي. كيقولك مثلا عندي واحد الموتور لا بويسونس ديالو هو 500 واط وكيخدم لمدة نص ساعة. كالكولي لو طرافاي. تقول نتا فين هي لا فورس فين هي الفا ومن قبيل حنا ونحسبو. اذا هنا نقدر نحسب لو طرافاي اما هاد القاعده هادي فقط هاد دلتا تي الا جبتيها للطرف الاخر شنو غتولي جدال. دونك لو طرافاي غيولي لو طرافاي ديال لا فورس هو لا بويسونس في دلتا تي. اذا هادي القاعده نقدر نحسب بها لو طرافاي تاعي. يعني ما تنساهاش ملي تكون تخرج لو طرافاي راه اي طريقه ممكن تستعملها بشرط يكون عندك الماتريال ديالها. دونك نكمل لا بويسونس. هادي لا بويسونس قاعدة الطريقة الأولى كيفاش كنحسبو بها لا بويسونس هو لو طرافاي على دلتا تي. يعني نقدر نحسب لا بويسونس بهاد القاعدة إلا كان عندي لو طرافاي وعندي دلتا تي. ما كانش عندي ندوز الطريقة الثانية اللي كنحسبو بها لا بويسونس. هنا غنحتاج لا فيتاس مقادير، غنحتاج لا فيتاس، غنحتاج لا ديستونس، وغنحتاج لونغل اللي ما بيناتهم. إذا عندي لا فورس هي هادي، وعندي لا ديستونس أ بي هي هادي، وعندي الزاوية ألفا. باش نحسب لا بويسونس شنو كندير؟ لا بويسونس ديال هاد لا فورس هادي اف هي لا فيتاس. بحال كنحسب لو طرافاي ولكن عوض ما ندير لا فورس كنحيدها وكندير بلاصتها لا فيتاس. اذا هي لا فيتاس فوا لا ديستونس ا بي فوا كوسينوس داك الزاويه اللي ما بين لا فورس وما بين لا ديستونس. اذا ما بين لو طرافاي ولا بويسونس الفرق اللي كاين هي حيدنا من هنا لا فورس ودرنا بلاصتها لا فيتاس. هنا نقدر نحسب اذا لا فيتاس هي 20، لا ديستونس ا بي سي 3 فوا كوسينوس ديال 60. هادشي كله ملي غنحسبو غيعطينا 30 واط لان لا بويسونس يكون بالواط. دونك هادي الطريقة الثانية نقدرو نحسبو بها لا بويسونس. سالينا دابا مع لو طرافاي، سالينا مع القواعد ديال لا بويسونس، تقريبا سالينا الدرس بقالنا 21%. هاديك 20% هي إلا كان عندنا موفمون دو روتاسيون. وفي الحقيقة انت ملي تخدم التمارين خدم كل حاجة بوحدها باش يلا كتفهمها مزيان. موفمون دو روتاسيون كيتخدم بوحدو، و موفمون دو ترونسلاسيون. ترونسلاسيون يعني جسم كينزلق سوا سيغ ان بلون انكليني سوا سيغ ان بلون اوريزونتال. المهم هادي فقرة بوحدها ملي كيكون الجسم كيدور يعني كيبان انه عندي اون روتاسيون. موفمون ديال فورس بارابور ا ان اكس دو روتاسيون يعني واحد الجسم كيدور وطبقنا مثلا عندي هنا ان ديسك كيبان لنا واحد لا فليش يعني هذا هو لو سونس ديال لو روتاسيون. اون ابليك ولا اون اكزerce اون فورس سور سو ديسك. لا فورس عندها اف ايكال 5 نيوتن. هاد لو ديسك هذا عنده لو غايون ايكال 30 سنتيمتر. اون exerce لا فورس. شنو غيوقع لهاد لو ديسك؟ il va tourner يعني il tourne. انا غنجر لا فورس راه باينه هو غيبقى يدور مزيان. هنا بغيت نتكلم على لو مومون. لو مومون ديال فورس. لو مومون قريتو في السانكيام في الدورة الأولى آخر درس ميكانيك سميتو لو مومون ديال فورس.
لو مومون شنو هو لو مومون؟ هو واحد لا فورس واش كتقدر تدور واحد الجسم ولا لا، يعني فار تورني ان سوليد ولا لا. الا قدر يدورو كنقولو الا ان مومون، الا دورتو في العكس كنقولو مومون ديالها نيجاتيف. المهم دابا الا كنحاول نختصر باش ما نطولش الدرس لان فيه شي حوايج قريتهم في السانكيام، انا عارفكم كتنساو داكشي اللي قريتو في السانكيام، نحاول نختار فيديو طويل ومع ذلك ما عندي ما ندير. اذا كنحاول نختصر ما كنقدرش. اذا هنا كنديرو بلوس. علاش بلوس؟ لان لا فورس ملي كنجرو هكا كدور في لو سونس بوزيتيف، وكان لا فورس جايه هكا غندير موان. علاش؟ لان غدور لو ديسك في لو سونس نيجاتيف. اذا لا فورس جايه هكا يعني غدورنا لو ديسك في لو سونس بوزيتيف. هاد لو سونس بوزيتيف كيكون معطي في التمرين هكا. كون كان جايه لا فورس بالعكس غندير ناقص. شنو هو المومون؟ هي لا فورس اللي عندي هي اف فوا لو غايون ديال لو ديسك اللي هو ار. صافي ونحسب لو مومون. مثلا دابا بالنسبه لي انا هنا هي زائد لا فورس ايتيكال 5 نيوتن هي 5. لو غايون هو 30 سنتيمتر، وسنتيمتر باش تحولها كنضرب في 10 أس ناقص جوج، هي 5 في 30 في 10 أس ناقص جوج. دونك لو مومون ايتيكال 1,5، والوحدة ديال لو مومون هي النيوتن في المتر. فوالا هادشي سانكيام لحد الان. دابا انا مازال مشرحتش حاجه السيزيام، يلاه شرحت هادشي هذا خلاصه ديال الدرس ديال السانكيام، حاولت نختصرو في هاد الصفحه هادي. مزيان. دابا حنا اصلا الهدف ديالنا ماشي هو لو مومون، الهدف ديالنا هو لو ترافاي دو لا فورس. هاد لا فورس اف اكزارسي سور هاد لو ديسك اللي غيدور، بغينا لو ترافاي ديالها. لو ترافاي ديالها شنو كيساوي؟ كيساوي لو مومون. عاد علاش هضرت قبيل على لو مومون؟ كيساوي لنا لو مومون دو لا فورس فوا دلتا دو تيتا. دلتا دو تيتا هو شحال؟ يعني انت ملي غطبق واحد القوة على هاد السوليد، هاد السوليد غيدور، الزاوية اللي غيدور بها هاديك هي تيتا، غير خصكم بالراديان. اكزومبل، لو ديسك رياليز دي تور، يعني طبقنا واحد القوة، هذاك الجسم غيدور 10 دورات. اذا السؤال هو كالكولي لو ترافاي. لو مومون ديال اللي حسبتو انا دابا هي 1.5 نيوتن في المتر ديال لا فورس اف، يعني معطيتها ما باقي بلاصتو، هي اف و ار. انا دابا لو ترافاي، الا بغيت نحسب لو ترافاي خصني لو مومون وخصني دلتا دو تيتا. دلتا دو تيتا قالوا لي هما 10 دورات، ولكن انا الدورة ماشي وحدة عالمية، الوحدة هي الراديان. باش نحول 10 دورات كنضرب في جوج بي، وهادشي راه شفناه في الدرس الاول ديال هاد العمادة اللي هو لو موفمون دو روتاسيون. قلنا الدورة باش نحولوها للراديان كنضرب في جوج بي. اذا غتولي لنا هي 10 في جوج بي هي 20 بي راديان، يعني هنا كان يمكن نزيد انا الوحده هي الراديان، انا ما زدتهاش. اذا دلتا دو تيتا هي 20 بي راديان. دابا حولناها من التور للراديان ونقدر نحسب لو ترافاي دابا بسهوله. لو ترافاي دو لا فورس اف هي لو مومون فوا دلتا تي. لو مومون هي 1.5، دلتا تي هي 20 بي. دونك هادشي كولو ملي غنحسب غيجيني هي 94.24 94,24 جول. فوالا كان هذا هو لو موفمون دو روتاسيون كيفاش حسبنا لو ترافاي انطلاقا من لو مومون. سالينا مع لو ترافاي غندوزو لا بويسونس دو لا فورس اف. لا بويسونس بنفس الطريقة تقريبا كيساوي لنا هو لو مومون دو لا فورس، ولكن فهاد المرة ماشي تيتا، في اوميغا. اوميغا هي لا فيتيس اونغولار اللي قريتوها في الدرس اللي داز. اذا اوميغا هي لا فيتيس اونغولار. هنا عطاوني لا فيتيس اونغولار اكزومبل، لو مومون كيما شفنا قبيله كان هو 1.5، وقالوا لي في التمرين لا فيتيس اونغولار ديال هاد لو ديسك هذا هي 5 راديان بار سكوند. مزيان. اذا عندي اوميغا وعندي لو مومون نقدر نحسب لا بويسونس. دونك لا بويسونس هو لو مومون فوا اوميغا، هي 1,5 فوا 5 est égal à 7,5 واط، لأن لا بويسونس خصو يكون بالواط. إذا هادي هي القاعدة اللي كنستعملوها ملي كنبغي نحسبو لا بويسونس ملي كيكون عندي موفمون دو روتاسيون. إذا الدرس فيه لا قواعد، فيه بلعب العلاقات، فيه بلعب الروينة. يعني باش تفهم الدرس مزيان خصك تحاول تفرج في هاد الفيديو حتى الاخر. الحاجة الثانية خصك تبع مع الأستاذ ديالك ملي يكون يشرح، وحاول تخدم تمارين وزيد قلب راه تلقى فيديوهات أصلا في يوتيوب كيشرحو بزاف هاد الدرس هذا. إذا كنتمنى أنكم تكونوا فهمتو مزيان، وغنزيد ندير فيديو آخر فيه التمارين باش نزيدو نستوعبو مزيان هاد الدرس. لأن خصك تعرف واحد الحاجة، هاد الدرس هذا هو أكثر درس غتحتاجو في الدورة الأولى كامل. يعني الدرس اللي جاي ماشي غتقول ما فهمتش أنا هاد الدرس ماشي مشكل، لا، الدرس اللي جاي عنده علاقة بلو ترافاي.
الدرس اللي من بعدو عنده علاقة بلو طرافاي، الدرس اللي من بعدو عنده علاقة بلو طرافاي، يعني الدروس كاملين اللي جايين عندهم علاقة بلو طرافاي. إذا ضروري خصك تفهم هاد الدرس هذا لأن غتحتاجو. دونك باش منطولش كتر، كنتمنى أنكم تكونوا فهمتو الفيديو، وما تنساوش تشتركوا في القناة إلا عجبكم الفيديو كما كنقول ديما. والسلام عليكم.